بقى الكيرز ريموفال كونسبت او الجيرني اللي انا بتكلم عليها دي، الكلام اللي انا كنت قلته ده كله هو عباره عن مقدمه للي جاي ده. الكيرز ريموفال كونسبت زي ما قلت لكم انا ما بخترعش، هي محطات وكل محطه بتسلم المحطه اللي بعدها. اول واحد في الكيرز ريموفال كان اسمه ويب ده قبل بلاك كمان، تمام، قبل حوالي 5 سنين، وقال ان انا ما ينفعش اسيب اي كيرز، وحتى لو عندي حاجه نيبرنج اعمل لها انكلودنج للكيرز. فده كان بيسميه ده بدايه الاكستنشن فور بريفنشن، بس طبعا ما حطوش بكلمه اكستنشن فور بريفنشن، وده الدايليما او الكونفليكت ما بينه وما بين بلاك طبعا ده العالم الامريكاني، طبعا اللي قرا الكتاب ده من التكست بوك بتاعه الاصلي، تمام. انا قريت الكتاب ده، كتاب رائع، كانه بيتكلم عنه النهارده، بس مشكلته ان هو كان عنده امالجام ريسبريشن، يعني ده الحاجه الوحيده اللي كان ده، لو الراجل ده كان عنده حاجه ثانيه غير الامالجام كنت اسمع منه حاجات كتير جدا. التكست بتاعه بيقول ايه؟ انا دلوقتي لو عندي كيرس، تمام، وقريب من البط، it's better to expose the bud than leave the كيرس. يبقى انا المفروض اعمل اكسبوجر للبط ده هو وما اسيبش الكيرس، حتى لو سوفت او هارد او الكلام زي كده. فده الكونسيبت بتاع بلاك، وللاسف كلنا بنشتغل ستيل النهارده على الايه؟ على نفس الكونسيبت. وطبعا سمى ده اكستنشن فور بريفنشن. في الثمانينات نفس الموضوع، مشوا على الموضوع ده. انتوا ايه رايكم؟ كيف ده؟ دي كيرس، فانا عشان احمي السنه دي اروح اعمل كلاس 1 واروح حاطط فيه ويسموه بريفنتيف ريستوريشن، تمام؟ يبقى انا قطعت ساوند تو ستراكشر عشان احط امالجم انسيلد تو ستراكشر وعمل لي جابس وكلام زي كده. فما ينفعش اشتغل حتى لو ده مينيمالي انفيسيف بالنسبه لهم، ما ينفعش اشتغل بيه النهارده، تمام؟ طيب الكيرز ريموفال كونسيبت برضه من ضمن الكونسيبت كانوا بيسموها اكستنشن فور ريتنشن. الريتنشن بتاع الامالجم كان بيعتمد لو انتم فاكرين الدكاتره على الماكرو ريتنشن، تمام؟ ماكرو ميكانيكال. فعشان اعمل ماكرو ميكانيكال بعمل كوف، بعمل سبوتس، بعمل بينز، بعمل اي حاجه. فكانوا برضه عشان ستيل الريستوريشن ريستوراتيف ماتيريال امالجم، فانا بعمل شويه اكستنشن عشان الريتنشن بتاعي بالذات في البادلي ديستراكتد كيس. لحد ما جه الراجل ده في الثمانينات اللي هو فوزياما، اللي بدا يحط الموديل اللي انا قلت لكم، كيرز افكتد كيرز انفكتد، ودي بدايه المينيمالي انفيسيف. قال لا انا هشيل الكيرز انفكتد واحاول اسيب الكيرز افكتد. اسيبه ازاي؟ هو اللي حط هو اول واحد اخترع الكيرز ديتكتور دايس. فده بدايه ان هو بدا يفكر ان مش كل حاجه لازم اوصل للساوند دي، مش لازم البروب يصفر وانا بمشي على الايه، مش اي حاجه سوداء في الكافيتي في الفلور بتاعه تبقى كيرز، تمام؟ فطبعا فوزياما من الناس اللي عملوا حاجات كتيره جدا، وهو بدايه ان هو بدا يحط الاتش اند رينس، من الناس اللي كانوا عملوا الاتش اند رينس فورمينج سيستمز. وبعد كده بدا المينيمالي انفيسيف، لو انتم سمعتوا عن التانل بريباريشن، بداوا يعملوا حاجه اللي هو ديفيد كلارك بدا يعمل حاجه اسمها الباراليلي بريباريشن، وبيسموه كل ده بدايه المينيمالي انفيسيف لحد ما جم الثلاثه دول. واتسون، بانرجي، وكيد، دول الثلاثه من كينجز كوليدج في لندن، بداوا يعملوا حاجه اسمها بارشال كيرز ريموفال كونسبت. فاكرين انتم حاجه اللي هو الاندايركت بامب كابينج او بيسموها الستيب وايز تكنيك، ان انا ببدا احط كالسيوم هيدروكسيد على امل ان الكيرز السوفت يبقى هارد، صح؟ وبعد كده اعمل ري انتري وافتحه، وبعد كده احط عليه، يعني انت تتوقع ده كلام لوجيك. هو الكالسيوم هيدروكسيد بيعمل ايه؟ الكالسيوم هيدروكسيد البي اتش بتاعته قليله، بيعمل بكتيريا ستاتيك اكشن، بيخلي البكتيريا جروس ستوب. ازاي الكيرز السوفت هيبقى هارد؟ مش هيحصل. هو اللي بيحصل ان الريباراتيف دنتين او بتدي فيفربل كونديشن ان يحصل ريباراتيف دنتين، فالريباراتيف دنتين بعد فتره انت بتبدا تشيل السوفت كيرز هتوصل لحاجه فيرم او هارد، تمام؟ طب الكلام ده بيحصل بعد قد ايه؟ زمان كانوا بيدرسوا لنا 3 اسابيع، صح؟ في ناس كانوا بيقولوا شهر، شهرين، تمام؟ المفروض من 4 ل 12 شهر. ده المفروض ان هيحصل فيفربل كونديشن. فاحنا كنا بنشرح حاجه يوزلس. فلحد ما جم الثلاثه دول اللي عملوا البارشال كيرز ريموفال كونسبت، فكرتهم ان هو انا لو عندي منطقه عندها هاي ريسك اريا ان انا هعمل اكسبوجر لبط، يبقى انا بسيب المنطقه دي، مش بسيبها بس، هنعرف بسيبها وبعمل ايه؟ وبعمل ويل سيلينج، يعني كل الكافيتي بيبقى كويس ما عدا نقطه واحده اللي هي البوينت اللي انا خايف اعمل فيها البين بوينت اكسبوجر. هنبدا نعمل فيها شويه حاجات. فده الكونسبت بتاعهم وسموه بارشال كيرز ريموفال كونسبت. وكان قبله كمان الاي ار تي تكنيك او الاتروماتيك ريستوراتيف تكنيك اللي احنا كلنا عارفينه، اللي كان بيحصل في تنزانيا والمناطق الفقيره دي،
بيشيل على قد ما يقدر وبعد كده بيحط جلاس عينه. تمام؟ فبعد كده بدا البي سي ار كونسبت ده بيبقى اكتر، بدا الناس يبقوا اوير بيه اكتر، بس ما تشتغلش البي سي ار كونسبت وتقول لي هعمل ريستوريشن طبعا. يبقى انت ما انتش فاهم البي سي ار كونسبت ده فايدته ايه، وهم بداوا يعملوا بروموشن او المحاضرات بتاعتهم بقوا بيسموها سيل از ديل، فهو سيلينج ذا كافيتي از ديل، بس لازم اشيل كل الكيرس ما عدا النقطه الهاي ريسك اللي انا اعمل اكسبوجر. الكلام ده هو عكس كلام بلاك اللي كان قايله في الاول، لو انتوا فاكرين بلاك قال اكسبوز ذا بال، تمام؟ في الحاله دي لا، الحته الهاي ريسك انا بسيبها وببدا اعمل شويه حاجات هنعرفها ايه هي. زي ما قلت لكم بي كيرفول، انا مش بسيب الكيرز وبس، لا ده انا بعمل حاجه ثانيه اسمها استخدم ماتيريال، حاجه اسمها السيلفر دايمين فلورايد. انا هديكم امثله، انا مش بسيب الكيرز وبس، تمام؟ الكيرز ده فيه بكتيريا، انا عندي مشكله في اللي انا سايبه ده، البكتيريا، تمام؟ وايه كمان؟ والهاردنس، تمام؟ مش ده تحت الريستوريشن؟ الريستوريشن لو ضغط عليه وهو احنا عارفين ان الكيرز افكتد دنتين سوفتر ذان ذا كيرز ذا ساوند دنتين، ليه؟ لان ده المفروض الووتر كونتنت بتاعته عاليه والبروسيتي بتاعته عاليه. ففي الحاله دي انا لازم استخدم حاجه تعمل لي ريمينرايزيشن وحاجه تعمل لي كيلينج للبكتيريا. استخدمنا حاجات اسمها سيلفر دايمين فلورايد، هوريكم يعني ايه سيلفر دايمين فلورايد. استخدمنا حاجات انتي بكتيريال زي الكلوراهكسدين والكافيتي كلينسر، والكلوراهكسدين فيه ميزه يا دكاتره، لما باجي بعمل ادهيجن بيزود الديورابيلتي بتاعت الادهيجن، فكمان دي ميزه كمان انه بيزود الديورابيلتي. بستخدم حاجه اسمها ريزم موديفايد كلاس اينومال ادهيسيف مش ريستورات الماتيريال، وهنعرف بتعمل ايه، وبتعمل لي حاجه اسمها سوبر دنتد. يعني ايه سوبر دنتد؟ هنعرفها دلوقتي. ده السيلفر دايمين فلورايد يا دكاتره، ودي حاجه بروجكت كوميرشال افيلير برودكت. الماتيريال دي سيلفر دايمين فلورايد لو انت استخدمته بايد ده طبيعي، تمام؟ بيعمل لك ستين، تمام؟ فبداوا يحطوا عليه حاجه بتعمل وايت برسبيتيت عشان تخفف الستين دي على السنان، فبتحط السيلفر دايمين فلورايد وتحط وراه البوتاسيوم ايودايد، وبتبقى بالمنظر ده لو انا عملته ابلكيشن على الاسنان. دي التريتمنت اصلا ده كان نازل تريتمنت اوف هايبر سنسيتيفيتي، بس لقينا فيه حاجه كويسه جدا وهتشوفوها دلوقتي، بس احنا ده الابلكيشن بتاع الدكاتره زي البوندنج ايجنت بالظبط، بحط لاير وبعمل لها دراينس خفيف كده، وبعد كده بحط عليه البوتاسيوم ايودايد. بص البوتاسيوم ايودايد اول ما هينزل عليه هتلاقوا بيديكوا وايت برسبيتيت، ده عشان يخفف مشكله الستين. السيلفر دايمين فلورايد ده دي ستادي اتعملت، ده بكتيريا جوه الدنتال تيبيولز، مش مهم دخلت ازاي، المهم ده البكتيريا جوه الدنتال تيبيولز. لما حطينا السيلفر، طبعا الاخضر ده البكتيريا بتبقى لايف، بيبقى ستيل حيه. لما بتحط عليها السيلفر دايمين فلورايد والبوتاسيوم ايودايد شايفين اتحولت الاحمر، الاحمر ده اللي هي الديد ستيت. كان عندنا مشكله في مجموعه من ضمن المجموعات، لما استخدمنا السيلفر دايمين فلورايد حلت لنا المشكله. فالسيلفر دايمين فلورايد قللت لي مشكله البكتيريا الالايف، فبدات تقلل لي كميه البكتيريا اللي انا سايبها. طب انا بسيبها وبعمل سيلينج، يبقى انا حتى لو سايب شويه صغيرين وقطعت النيوتريشن، البكتيريا دي هيحصل لها ايه؟ هيجي لها منين النيوتريشن؟ هيحصل لها كومبليكيشنز. تمام؟ عندكم البافرنج اكشن بتاع الدنتين ده مهم جدا، وده اللي انا كنت بتكلم عليه في الكالسيوم هيدروكسيد، انا مش مقتنع بيه كادريبال كامل. لان انت لو عندك دنتين بريدج اتليست نص مليمتر عمل لك بافرنج اكشن للبي اتش بتاعك، يبقى انت هتحط ليه. تمام؟ طيب الريزم موديفايد كلاس اينومال ادهيسيف، ودي ستادي برضه اتعملت، بدات لو احنا ده كيرز افكتد دنتين وده الساوند دنتين بتاع نفس التوز، تمام؟ يعني ده من نفس العينه. لما حطيناه وحطينا الريزم موديفايد كلاس اينومال ادهيسيف، وبعد كده حطينا اسيد وبيز، يعني حطينا حاجه الكلاين وحاجه اسيديك عليه، ما تاثرش الكيرز افكتد دنتين مع ان الساوند دنتين كله اتاثر. طب وده بيديني ايه؟ ان الموضوع بقى اسيد مور اسيد بيز ريزيستنت. ودي فكره الجلاس ايونر اللي احنا كنا زمان نقول لك الفلورايد ريليز والانتي كاريوجينيك افكت بتاعه والكلام زي كده، لا مش الفلورايد ريليز. انت عندك بيتكون طبقه اسيد بيز ريزيستنت، واحنا قلنا الكيرز عباره عن ايه؟ عن لو بي اتش او اتاك للبي اتش بتاعتي بتنزل لليفل معين. لما يبقى عندي اللاير دي اسيد بيز ريزيستنت يبقى دي بيديني مور انتي كاريوجينيك افكت. تمام؟ وبعد كده بتزود لي السيرفيس كاركترستكس بتاعت الدنتين، وسموا ده دول مجموعه علماء. انا دايما اقول لكم دايما ايفيدنس بيز، المجموعه دي انت جايبي جروب سموا ده سوبر دنتين، انا ما بسموش سوبر دنتين، ده بنسميه مثلا مور اسيد بيز ريزيستنت.
تمام؟ لكن سوبر ده انا ما بحبش استخدمها، اللي هي الحاجات اللي هي الايه الاكسجريتد. ولو انتم شايفين يا دكاتره هي دي نفس العينه، شايفين الاسيد بيز ريزيستنت اللي هي اللي تحت الكلاس انومر قد ايه حجمها كبيره جدا، مع ان الساوند دي هتلاقوا قليل. فطبعا الاسيد بيز ريزيستنت تشالنج ده بدا يوضح لنا حاجه، حكايه اللي هو الفلورايد ريليز والكلام زي كده. برضه زي ما قلت لكم انا في الاول وفي الاخر كلينيشن، تمام؟ هم بيستخدموا عن حاجه جديده اسمها بايودنتين. البايودنتين هتلاقوا دايما بيستخدموه اكتر في الاندو، لكن لو استخدمتوه في الاوبتيف ليه استخدامات رائعه. استخدموا بيه زي ما كان الكالسيوم هيدروكسيد، وهو طبعا حاليا اكسبنسيف شويه، بس الحاجه دي زي الام تي اي في الاول كان اكسبنسيف جدا وبدا يبدا ينزل. هو عباره زي الام تي اي في الاستراكشر، بس ميزته عن الام تي اي اللي بيحصل له سيتنج بعد 1 اور. الام تي اي فاكرين انه بتقعد 24 ساعه. فطبعا دي ليه ميزه كبيره جدا. برضه حالات الاكسبوجر تمام في الدايركت بالب كابينج ليه افكت. طب ايه الايفكت بتاع البايودنتين؟ انا مش بروموتنج لاي شركه ولا بتاع. ده برضه ايفيدنس بيس من ستادي، تمام؟ شغلي يعني انا مش بقول مثلا جايب واحد بيقول كذا. شايفين الاستراكشر الكريستالز اللي حصلت ديت، وده الدنتين اللي تحته. شايفين الكريستالز حصل حاجه زي ابسوربشن ادهيجن، لما بيتعرض لووتر بيحصل كلاسترايزيشن وبيحصل حاجه زي ترو سورت اوف ادهيجن. دي حاجه ثانيه هنا اسمها مينرال ريتش زون، او المينرال ريتش زون ده في الاكستشينج بتاعتي بيزودها لي. زي ما انتم شايفين هنا الكريستالز اللي موجوده في السكان عامله ازاي؟ تبدا يكون كريستالز على التو ستراكشر. فانت بتعمل حاجه بتعمل ترو ادهيجن وهي بايو اكتف بايو كومباتبل. فدي حاجات من البايو اكتف. ده الجزء الكبير بتاعي، فهسيب لكم انا عندي بس جزء لو انتم يعني ما تعبتوش هكمله، هو 10 دقائق بالظبط بتكلم على الكيرز ريموفال تكنيكس. طبعا دي الكونسبتس تمام اللي انا قلته ده اسمه كونسبت اللي انا ماشي عليه ازاي، لكن التكنيكس ازاي نعملها. فاستسمح حضراتكم انا قدامي 10 دقائق، لو انتم تعبتم يبقى نقف على كده، لو نكملها نكملها. طيب الكيرز ريموفال ميثودز تمام. احنا قلنا التكنيكس ماشي، اللي فات ده كان تكنيك، لما اجي اعمل له ابلكيشن يبقى ميثود. الميثودولوجي زي ما احنا زمان بدات الكيرز ريموفال ميثودز بالفيجر زي ما احنا قلنا، هي رحله. كانوا بيمسكوا البير بايديهم زي ما انتم شايفين هنا، بعد كده اتطوروا شويه بقت حاجه عامله زي بالظبط البدال، العجله اللي بالبدال او مكنه الخياطه. بعد كده بدا يحصل الكتريك توربين، بعد كده الاير توربين، لحد ما وصلنا لحاجه تشيل 250,000 لاف. طبعا لو كنا عرضنا الكلام ده من 100 سنه كان الناس طبعا هينبهروا. احنا النهارده بنضحك برضه نفس الكلام، لو قعدنا هنا بعد 100 سنه هيجي واحد يعرض حاجه وهيضحك على الكلام اللي احنا بنقوله دلوقتي. فهي الفكره هي برضه زي ما قلت لكم هي جيرني. هنتكلم هنا في الجيرني على اول حاجه. طبعا انا الدكتوراه بتاعتي كانت على الكيمو ميكانيكال كيرز ريموفال، فهديكم هنت عليها يعني ايه كلمه كيمو ميكانيكال كيرز ريموفال، وبعد كده هندي شويه حاجات ثانيه عن كيرز ريموفال. عندنا الكيمو ميكانيكال بيرز ريموفال، عندنا الاير ابريجن، عندنا السيراميك بير والبوليمر بيرز، عندنا السونيك، عندنا الليزر، عندنا الاوزون. تمام، دي من ضمن الحاجات اللي موجودين دلوقتي. الكيمو ميكانيكال بيرز ريموفال احنا مشكلتنا ايه مع البيشنت بتاعنا؟ ايه؟ تمام؟ انت بتحس وانت مش فاكرين اللي هي حاجه بتنزل على الفيسبوك يقول لك انا حاسس ان انا ملاك، بس العيان بالنسبه له انت المنظر ده بالظبط. ولو تشايلد صغير يعني انت بالنسبه له البعبع بتاعه اللي بيجي في الايه اللي بيخوفه بالليل. فاحنا مشكلتنا هنا البين. تمام؟ ده بالنسبه للبيشنت. مشكلتك انت كدكتور اسنان مشكلتك ايه؟ الاند بوينت بتاع الكيرز ريموفال. يبقى انا عندي دلوقتي لو قلت ان الكيمو ميكانيكال كيرز ريموفال حل لي المشكلتين. فين؟ انت ما بتشتغلش لا بكونترا ولا باي حاجه، جاست كافيتي بيبقى فرانك قدامك وهنعرف ازاي بيشتغل. يبقى انت حليت البين او الكوبريشن ما بينك وما بين البيشنت. تمام؟ مشكلتك الثانيه كدكتور اسنان اوقف انت الكيرز ريموفال. تمام؟ هي دي بقى الميزه اللي موجوده في الكيمو ميكانيكال كيرز ريموفال عن بقيه الكيرز ريموفال التانيين، حاجه اسمها فيجوال ساين. انا بحط الجل بتاعي ده الكيرز، بحط الجل بتاعي 30 ثانيه، بعمل ابلكيشن بسبيشال انسترومنت، بيبدا يحصل الجل اللي انتم شايفينه في الاول بيبقى كلير، بعد شويه يبقى تيربت. اجي بقى احط كمان واغسله واحط كمان مره هيبقى تيربت لحد ما يبقى فيل تو جين تيربيديتي، يعني ما عادش يبقى تيربت بعد كده. دي بيسمونها الاند بوينت، اقف عند كده. فطبعا دي حلت لي مشكله مفيش حد اثنين هيختلفوا عليها، هو خلاص لما تبقى فيل تو جين تيربيديتي يعني مفيش دلوقتي كولاجين